ونشهد أن سيدنا وسندنا ورفيعنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وسيدنا ومرشدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمدا رأفة ورحمة وأمانة وديانة ولياقة وشرافة محمدا حسينا وجميلا وطبيبا محمدا كاملا وأكملا محمدا جميلا وأجمل الخلق محمدا حسينا وأحسن الخلق محمدا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا محمدا شاهدا محمدا عالما محمدا ساجدا محمدا راكعا محمدا عالما أعلما محمدا سراجا محمدا شاهدا محمدا نذيرا وبشيرا محمدا أطيب الخلق عند الله محمدا أنور الخلق عند الله محمدا كاملا أكمل الخلق عند الله محمدا حسينا أحسن الخلق عند الله محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا صدقت يا رب العالمين وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين